يا عم الحاج ويا ست الكل، اسمعوا الكلام ده زين عن ناس الدنيا خدتهم ونسيوا فرض رب العالمين. الأذان بيدوي في السماء بينادي حي على الصلاة، وانتوا مشغولين بالفلوس وبالعمارات وبالحياة. تلاقي الواحد قايم الصبح يجري ورا رزق يومه، ينسى ان اول رزق واعظم هو الوقوف بين ايدين اللي خلقه. يجي الظهر والحر شديد والشغل عايز مجهود، لكن فين اللي يقول يا رب ويسيب الدنيا ويسجد؟ العصر بيهل بجماله واليوم خلاص بيودع، وانتوا لسه في البيع والشراء وما فيش في وقت للتضرع. المغرب بيأذن بهدوء والروح بتهدى وتسكن، وانتوا في اللمة والونس والقلب عن ذكر ربنا ساكن. العشاء بيجي والليل ساتر والكل خلاص بيرتاح، وانتوا قضيتوا يومكم ونسيتوا فرض الفتاح. تقولوا الدنيا مشاغل والوقت يجري بسرعة، لكن بينكم وبين نفسكم عارفين إنها مجرد كسلة. تأجلوا الصلاة لبكرة وبكرة يجي بعده، والعمر بيجري زي السيل ومحدش عارف أمضي. تفتكروا إن الفلوس هتدوم وإن الصحة باقية، لكن الكل زائل وفاني واللي هيفضل هي الطاعة الباقية. تنسوا إن أول سؤال في القبر عن الصلاة وعن الدين. يا ترى إجابتكم هتكون إيه لما تسألوا يا مساكين؟ تفتكروا ان ربنا محتاج صلاتكم وهو الغني الحميد، لكن انتوا اللي محتاجين القرب منه وهو الكريم المجيد. الصلاة النور للقلب وراحة للروح يا عباد الله، بتغسل الذنوب وتمحيها وبتنور طريقكم والله. الصلاة عمود الدين اللي بيه يستقيم كل شيء، لو ضاع العمود يبقى البنيان كله على وشك يضيح. الصلاة صلة بين العبد وربه، والصلاة قوية ومتينة بتمدكم بالقوة والصبر وبتعينكم في كل عسيرة وهينة. الصلاة بتنظم وقتكم وبتخلي يومكم في بركة، بتبعد عنكم الكسل والضيق وبتجيب لكم السعادة والفرحة. الصلاة بتطهر قلوبكم من الحقد والغل والضغينة، وبتخليكم متسامحين وطيبين ونفوسكم راضية وسكينة. الصلاة بتذكركم بالآخرة وبالحساب وبالجنة والنار، وبتخليكم تعملوا الخير وتبتعدوا عن الشر وتختاروا دايما الدار. يا خسارة العمر اللي بيضيع من غير صلاة وذكر، يا خسارة القلب اللي نسي ربنا وعاش في ضنك وعكر. يا ريت الناس تفوق لنفسها وتعرف قيمة الفريضة قبل ما يجي لا ينفع فيه مال ولا جاه ولا عريضة. يا ريتهم يرجعوا لربهم ويتوبوا عن التقصير ويعرفوا ان الدنيا فانية والآخرة هي المصير. يا ريتهم يجعلوا الصلاة أوليتهم في كل وقت وكل حال عشان ينالوا رضا ربنا ويفوزوا بالجنة والكمال. وفي الآخر نصيحة من قلبي، الصلاة هي النجاة في الدنيا وفي الآخرة، وبدونها مفيش حياة.